أنا سعود من السعودية، كنت طالب جدا مجتهد. خلصت الثانوية ودخلت جامعة واختاريت تخصص أحبه، وكملت الدراسة الجامعية كذلك باجتهاد وأعلى الدرجات، وحبيت الجامعة لدرجة ما تنوصف، بحيث قررت أتوظف بيها حتى ما أتركها. لكن كان فرض علي إذا أريد أتعين بالجامعة لازم أكمل ماجستير ودكتوراه حتى أترقى بالوظيفة، ما يصير أتوظف وأبقى فقط على شهادة البكالوريوس. وأنا بصراحة ما اهتميت لهذا الموضوع، لأن أساسا كان هدفي أكمل دراسات عليا، والحمد لله تم الموضوع وتوظفت ورتبت ويا الجامعة حتى يرسلوني لكندا، حتى هناك أكمل دراسة الماجستير والدكتوراه بتخصصي. وبعد فترة رتبت أموري وبلغت أهلي وشجعوني على هاي الفكرة، لكن أمي وأبوي اقترحوا علي اقتراح، قالوا ليش ما نزوجك وتاخذ زوجتك وياك وتروح تكون وياك تآنس وحدتك وتدير بالها عليك وانت بالغربة. لكن يقول سعود أنا كنت رافض فكرتهم تماما ومو كرهم بالزواج، لكن ما كنت ناوي أتزوج وآخذ زوجتي على بلد ما أعرفه ومجتمع غير مجتمعي. قلت لهم خلوني بالأول أروح أشوف الوضع والمعيشة هناك، وبعد ما أقضي سنة على الأقل هناك من أرجع ممكن أتزوج وأخذها وياي. وطبعا أهلي متفهمين واقتنعوا بكلامي وقالوا حقك، تفكير منطقي وسليم. وبعد شهرين من هذا الموضوع حكم موعد سفري وجهزت وضعي وسافرت لكندا. وصلت هناك وأنا كل طموح وطاقة وجدا انعجبت بهذا البلد. يقول سعود أول ما وصلت كنت مرتب كل أموري وأخذت سكن مستقل إلي، ما كنت حاب أسكن ويا الطلبة، حبيت يكون إلي مكان وحدي. وعدى أول شهر من سفري وكانت الأمور طبيعية وروتينية، أطلع من البيت أروح للجامعة وأرجع وهكذا، لأن كان كل هدفي أحصل شهادة وأفرح أهلي وما خيب ظنهم بي. وهناك تعرفت على شباب، قسم منهم كان من بلدي وقسم الآخر كان من البلدان العربية، كانوا أيضا طلاب وكان سكنهم جدا قريب مني، لأن المنطقة اللي سكنت بيها كانت أغلبها بيوت كلها مؤجرة للطلاب العرب. ويقول كنت دائما احاول ابتعد عن صداقات البنات، لان ما اريد شيء يشغلني عن الدراسة، انا جاي وبراسي هدف اريد احققه. واستمريت على هذا الحال من البيت للجامعة وعلى هذا الروتين وكل شيء كان طبيعي، لكن عانيت من شيء واحد فقط وهو موضوع الاكل. انا كلش احب الاكل العربي ومو متعود على الاكل الغربي ولا حبيته، فصرت اشتهي الاكل العربي او السعودي بالتحديد، الكبسة وباقي الاكلات. وصرت اسال وادور هنا وهنا اريد لي مطعم عربي حتى اكل بيه، والحمد لله أخيرا لقيت مطعم عربي ويسوي أكل جدا طيب، بحيث أول مرة أكلت يمهم عجبني الطعم وقلت خلاص هذا راح يكون مكاني الدائم. كان المطعم مرتب وطرازه حديث، والشيف يكون أمام الزبائن يحضر الأكل أمام الزبون وينزل له fresh وحار، وهذا كان شيء مميز بهذا المطعم. يقول سعود الشيء اللي لفت نظري بهذا المطعم الشيف كانت بنت، ومن شكلها واضح عليها أنه هي عربية من لبسها وحجابها وحشمتها، لكن هذه البنت كانت دائما ساكتة وما تحكي، وملامحها جدا بريئة وشوي مايلة للحزن. كانت تحضر الأكل بطريقة شهي وهي ساكتة ما تحكي أي شيء، وبصراحة ملامحها كان بيها شيء غريب، يعني مجرد ما واحد يركز على ملامحها يحس وراها قصة كلش طويلة. لكن يقول سعود أنا ما حبيت أكون متطفل أو أروح أحاكيها أو أسألها، أكلت وجبتي وطلعت. وبعد يومين رجعت كذلك لنفس المطعم وشفت هذه البنية المحجبة بنفس تعابير وجهها، وظليت أيام أتردد على هذا المطعم، لكن ولا مرة صار كلام بيني وبين هاي البنت، لأن كنت ماخذ قرار ما أحتك بأي بنت. لكن بصراحة كنت كل ما أروح لهذا المطعم هذه البنت تلفت انتباهي غصب عني، ولما أطلع تبقى على بالي. لحد ما بيوم من الأيام كنت أدرس وطولت إلى أن صارت الدنيا الفجر، فصليت ونمت، وشفت هذه البنت بالمنام، رغم أني ما كنت أفكر بيها قبل النوم. شفت بالمنام نفسي قاعد بالمطعم وهذه البنت واقفة خارج المطعم من خلف الزجاج، وأشرت لي بإيدها كأنه سلمت علي أو ودعتني، وراحت بدون ابتسامة بنفس تعابير وجهها. المهم يقول سعود أنا صحيت من النوم وما اهتميت لا الموضوع ولا اللي شفته بالمنام، ورحت للجامعة، وطولت تقريبا أسبوع ما رحت لهذا المطعم لأن كانت عندي هواي دروس. وبعد هذا الأسبوع كلش اشتهيت أكلهم وما قدرت أقاوم، فطلعت مباشرة من الجامعة ورحت لهم. لكن هذه المرة لما رحت البنت ما موجودة، وأكو بمكانها شاب هو الشيف اللي يطبخ، فقلت بداخلي يمكن ماخذة إجازة أو يمكن بعد ما حكم وقت عملها. وبذاك اليوم طولت تقريبا ساعتين بالمطعم لكن ما شفتها. والبنت هذه بصراحة ما أعرف كأنه بيها سر أو شيء عجيب، اللي يشوفها مستحيل تفارق تفكيره. المهم يقول أكلت وجبتي ورحت، وثاني يوم رجعت لهم لكن أيضا ما شفتها، فقررت أروح وأسأل عليها. ورحت سألت واحد من الموظفين وطلع عربي، قلت للبنت الشيف المحجب اللي كانت تشتغل هنا وينها شو ماكو؟ قال لي والله صار خلاف بينها وبين صاحب المطعم قبل أيام لأن تأخرت عن